سلام بنات، كعاملين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم هاد غريبيه السمن او البهله اللي تتجي اكثر من رائعه مع جميع الاسرار البنات، باش تجيكم الطرطقه هيدا وتجيكم بهاد اللون الذهبي، تجيكم مرمله تذوب في الفم البنات، وواحد المذاق كما قلت لكم مع جميع الاسرار البنات، مع واحد السر اللي يجي هاد اللوين مذهب تتجيو شهوه منها. تعملوها لوليداتكم، تعملوها البنات تخدموا بها، تتجي اكثر من رائعه وناجحه البنات مليون في المية من المره الاولى. بالنسبه للمبتدئين اللي عمرها ما دارتها خصي تنجح معك من المره الاولى. بلا ما نطول عليكم خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه غادي نبدا بها البنات، خديت كيلو و200 غرام ديال الدقيق الرطب اللي غربلته وغادي ندخلو للفران البنات. غادي نحمصو، نعمل بحال اللي غادي نعمل سلو او سفوفه البنات. الفران كان عندي سخون، صافي دخلتها فيها البنات ونبقى مره نحركو، ما تغفلوش عليها باش ما يتحرق لكمش. يعني غادي هذا هو السر الاولاني البنات باش تجينا داك الغريبيه ديالنا مرمله واللون ديالها تيجي ذهب البنات. صافي كما قلت لكم نشد عليها الفران ونخليها بحال الشكل اللي تنحمصو بدقيق ديال السلو البنات. صافي نستمر هكا وبقى نعفس فيها باش داك الكويرات اللي تيكونوا مكورين حتى هما يتحمصوا لنا. من بعد ما خرجته غربلت الدقيق ديالي البنات، وها هو اللوين ديالو. شوفوا اللوين كيفاش يجي مذهب وتجي طايبه البنات، ما تتشبر لكم شي تطيب بزاف ملي تكونوا طيبوا غريبه. خديت البنات هنا 500 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، اي زبده مارغرين ولا اي زبده تفضلوا، واخا عاد الزبده ديال الماكله البنات ديال الطاوه حتى هي تنعملها بعد المره تتصدق لي. عندي البنات كاس وربع ديال العنبه ديال السكر حبيبات، اللي كل حبيبات ديالو رقيق، الا كان عندكم دوك الحبيبات ديال السكر غلط غربلوه. صافي غادا هذيك الزبده بحراره المطبخ غادي نعفسها بداك السكر البنات وغادي ندلكها مزيان. عملت عليها كاس وربع ديال الزيت النباتيه البنات. اللي كنتو عاملين 225 غرام ديال الزبده يمكن لكم تنقصوا من الزيت على حسب الزبده. انا عملت هنا كاس وربع ديال العنبه ديال الزيت النباتيه. صافي خلطته هو مع داك السكر البنات. عملت هنا واحد 2 معالق ديال الفاني، يمكن لكم تنسموها حتى بالقرفه البنات. انا كسافيت فاني سائله هنا وتنبقى ندلكها البنات بالكف ديال يدي مزيان ينسجم لنا داك السكر حبيبات مع داك الزبده. هنا عندي البنات 2 معالق كبار عامرا ديال حبه حلاوه و2 معالق ديال النافع اللي منقيا مغربلين منفوضا وما حمصهمش البنات. يعني هيداك طحنتهم باش تبقى داك النكهه ديالهم مجهده، لان مازال غادي يطيبوا لنا عاوتاني مع الحلوى. عملت البنات كاس العنبه ديال الجنجلان، وعندي هنا كاس العنبه وواحد شويه ديال اللوز اللي عندي مقشر، اللي عندي مطحون البنات هو ضفتو. يمكن لكم تعملوا اللوز البنات يعني بالقشور ديالو وتحمصوه، الاختيار لكم. انا عملته مقشر مطحون. صافي عملت ما واحد 18 غرام الصبري ديال 18 غرام ديال الخميره ديال الحلوى. صافي غادي نخلطها البنات وغادي نبدا نضيف الدقيق ديالي اللي محمر بطبيعه الحال مغربل بشويه وانا تندلك. تنبقى نضيف بشويه البنات وانا تندلك. صافي وواحد النقطه اللي غادي نشير ليها البنات، الدقيق من تحمصوه يعني ماشي مباشره هيدا كيف تخرجوه من الفران باقي سخون تعملوا به الحلوى حتى يبرد. انا راه خليته حتى برد. صافي تنستمر هكا البنات بشويه تساليت داك الدقيق كامل دخلته في ديك الزبده والزيت. انا تنوريكم وتستمروا في الدليكه البنات. هاد المرحله مهمه تبقاو تدلكوا عا بالكف ديال يديكم، ولكن راه ماشي طولت في الدليكه البنات. يعني مجرد جمعت لي هذيك الزبده ديالي مع داك الطحين صافي تنوقف. دائما دلكوا بالكف ديال يديكم البنات تتنسجم لكم، تتبقاو تجمعوها تتلقاو العجينه بقات تتجمع. صافي هي العجينه واجده.
ماشي بحال البنات هذه شحال كنا تنبقاو ندلكو في غريبيه السمن، تنبقاو نضيفو الدقيق وندلكو. لا، هاد الطريقه البنات ساهله، نتوما تشوفوا العجينه راه تجمعات معايا بكل سهوله. يعني صافي دابا هكا العجينه راه عندي واجده، غادي نشبر واحد شويه، نبدا نكور البنات. صافي راه هي ناجحه لي. خديت هاد الطاوه ديال اللي مختصه البنات، صافي البنات خديت الطاوه ديال اللي مختصه بالبهله، والطاوه عاديه عملت فيها البابي ديال الفران. صافي بقيت نكور الحلوه ديالي البنات مباشره، غادا نعملها في الطاوه اللي مختصه بالبهله، ما تندهنها ما حتى شي حاجه، لان الحلوه ديالي عندي فيها الزبده راه ما تلصق ما حتى حاجه. الفران دايج عندي شاعل البنات، مشعله من الفوق والتحت. هاد النقطه مهمه، من غادي ندخل الطاوه ديالي الفران غادي نطفي عليه من التحت البنات، نخلي العافيه عامل الفوق، نعمل طاوه الوسط، نخلي العافيه شاعله عامل الفوق. كان عندي سخون كما قلت لكم، غادي نقص له الحراره، نخليه 170 درجه، وغادي نخليها من الفوق. من نشوف الحلوه ديالي تفرقعت، شوفوا ما شاء الله كيفاش تفرقعت كامله. دابا في هذه المرحله هذه نشعل عليه من التحت، وغادي نخليها تحمر عشويه، لان اصلا البنات الدقيق عندي محمر، راه ما تاخذش الطياب كما قلت لكم في الاول بزاف. صافي من بعد ما تحمرت لي شويه خرجتها من الفران. ها نتوما شوفوا ما شاء الله كيفاش تجي مفرقعه، تجي غزاله. ملي تخرجوها البنات بحال هكا، يعني ما تهزوهاش من الطاوه مباشره، تخليوها حتى تبرد شويه، عاد حولوا الحلوه من الطاوه ديالها البنات. وتنوريكم حتى اللي عملتها في الطاوه عاديه البنات، حتى هي شوفوا ما شاء الله كيفاش هي تجي مفرقعه غزاله ناجحه كما قلت لكم مليون في المية. انا قلت لكم البنات الحلوه ضروري تطفيو عليها من التحت وتخليوها من الفوق باش تفرقع لكم. مجرد ما تفرقعت كما قلت لكم شعلت عليها من التحت باش تحمر لي، تاخذ لي اللون حتى من التحت. راه اصلا كما قلت لكم راه هي طايب دقيق. صافي البنات، وها نتوما تشوفوا النتيجه كيفاش جات ولا اروع. والله القسم تتحطيها في الدقوم ديالك تذوب ومرمله البنات، لان داك الدقيق حمصناه بحال اللي عملنا سلو، تتجي مرمله غزاله مع ديك حبه حلاوه والنافع اللي من السمها مع داك اللوز، تتجي ولا اروع. الحلوه سهله مهله ما فيهاش اختي المقادير، ولكن تتجي انا بعدا تتحمقني غريبيه ديال، ما تنظنش شي واحد اللي ما تعجبوش غريبيه ديال البهله البنات. وحتى لهنا تنتمنى الاقتراح ديالكم يعجبكم البنات، وتبارطاجي الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش يعم بالفائده. وغدا نضرب لكم موعد حتى الفيديو قادم، في امان الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، بسلامه.